النهاردة جايين أسئلة كتيرة أثارت حوالين فيروس كورونا، حالة من الذعر في العالم كله بسبب فيروس كورونا، حالة من الأسئلة وحالة من انتظار الأمان، منتظرين رجاء، منتظرين رسائل تديهم طمأنينة. وسط الأسئلة ووسط الانتظار النهاردة احنا جايين نتكلم مع حضرتك في رحلة حوالين فيروس كورونا. احنا بنبث الكلام بتاعنا من الكنيسة الإنجيلية مدينة نصر. لو حد عنده أي سؤال ابعتوا لنا على سايت الكنيسة. حضرة القسيس جات لنا أسئلة كتير قوي بعد ما حضرتك حطيت إعلان إن احنا في مناقشة النهاردة عن فيروس كورونا. العالم كله بيمر بسبب كورونا في ضيقة. طبعا متفقين طبعا. فهل فيروس كورونا المستجد علامة من علامات المجيء الثاني، أو بمعنى آخر علامة من علامات قرب مجيء المسيح؟ ده أكثر الأسئلة كانت مثارة على السوشيال ميديا. أنا عايز أقول فعلا أنا سئلت السؤال ده كتير جدا، وأنا عايز أقول 4 أفكار في الجزئية دي بالذات. أول فكرة، ونفسي كل مشاهد يتابعني كلمة بكلمة، لما نفتح إنجيل متى أصحاح 24، في متى 24 التلاميذ بيسألوا المسيح: قل لنا متى يكون هذا؟ ما هي علامة مجيئك وانقضاء الدهر؟ فقال لهم: حروب، مجاعات، أوبئة، زلازل. لكنه قال جملتين مهمين جدا. أنا بقول تاني، متى 24 آية 6 وآية 8. في آية 6 يقول: ولكن ليس المنتهى بعد. دي جملة قوية جدا. يعني اللي بقوله ده مش معناه ان احنا مش في الايام الاخيرة، انا بس بيقظ ذهن كل واحد بيسمعني للكلام عشان يكون الكلام كتابيا. فبيقول ليس المنتهى بعد. يكمل في آية 8: هذه كلها مبتدأ الأوجاع. يا لسه جاي كتير جدا جدا. الحاجة التانية، الملاحظة التانية عشان نبقى بسرعة، اللي يدرس تاريخ الأوبئة على مستوى العالم يجد أمور غريبة جدا، إن في العالم جت أوبئة أشرس بكتير من كورونا. وهقول كده علشان كل واحد بيشوفني الوقت يتابع الكلام ده على جوجل مثلا، هيلاقي إن الإنفلونزا الأسبانية سنة 1918 خدت 50 مليون بالظبط. كورونا موتت كام لغاية دلوقتي؟ قليل قوي. أنا بقول تاني، الإنفلونزا الأسبانية 1918 خدت 50 مليون. الكوليرا في القرن ال19 خدت 40 مليون. 40 مليون واحد مات. الجدري في القرن العشرين خد 300 مليون. حد يتخيل إن جت أوبئة؟ لما كانت بتيجي أوبئة زي كده يا ميرفت، كانت الناس بتقول إحنا في الأيام الأخيرة. برضو بقول تاني، اللي بقوله ده مش معناه إن إحنا مش في الأيام الأخيرة، ده أنا بأكد ده تماما. لكن أنا بحكي تاريخيا وكتابيا وعلميا إن جت أوبئة أصعب من كورونا بكتير، خدت ملايين البشر عبر كل التاريخ. الطاعون الأسود لما جه خد تلت أوروبا. خد 20 مليون. تلت أوروبا. أيوه. حد يصدق ده؟ متخيل لما يجي وباء ياخد 50 مليون و40 مليون يبقى خد قد ايه؟ الناس كانت بتقول خلاص النهاية جت. برضو بقول تاني، ده مش معناه اني انا بقول ان احنا مش في النهاية. قد يكون ان احنا في وباء الايام الاخيرة، لكن ده وباء زي اوبئة جت تانية قبل كده كتير. لكن يهمني بقى ملاحظتين تانيين. الملاحظة الثالثة اللي نفسي اقولها لكل واحد بيشوفني، لما جت كورونا والناس أمال تشير صور اللي بيحصل في إيطاليا وغيره على إن الناس بتتوب وترجع، أتمنى توبتنا ورجوعنا مش يكون بس عشان كورونا. أمام يسوع بقول ده يلي بتشوفني دلوقتي من قلبي، لأن في التوبة والإيمان وحياة الاستعداد القيمة والمعنى والرسالة والهدف. متخيلة؟ أنا بعيش حياة التوبة يلي بتشوفني دلوقتي. لما بنعيش حياة الاستعداد، حياتك بيبقى لها قيمة، حياتك بيبقى لها معنى.
الدعوة ليا الآن لكل واحد بيشوفني أمام الرب يسوع مش مجرد توبة، إني إن كان في مسلوب في حياتك رده، أو إن كنت في خطية بطلها. ده يقينا لازم نعمل كده، لكن أنت مدعو لأكتر من كده. أنت مدعو تبقى رسالة، تبقى نور، تبقى شهادة. لما أبقى إنسان مستعد منتظر مجيء الرب، الانتظار مش الانتظار السلبي، واحد قاعد حاطط ايديه على خده أو الحمد لله أنا مش بغلط. الرب مش عايزك مش بتغلط، الرب عايزك تكون بتخدم، تكون بتكرز، تكون بتنادي باسمه. أضيف الملاحظة الرابعة وبسرعة. الملاحظة الرابعة، خايفين من كورونا. اسمعني كويس، مش بقول لك ما تخافش من كورونا، لكن يلي خايفين من كورونا، عارفين عدد الوفيات الطبيعية؟ واسمعني كويس، بعيدا عن كورونا قد ايه؟ انا طلعت الاحصائيات دي على جوجل. عدد الوفيات الطبيعية في مصر بس السنة اللي فاتت 560,308 اللي ماتوا. الموت الطبيعي في مصر ب 560,308. اللي ماتوا في العالم 56 مليون. ده الموت الطبيعي. يعني يلي بتشوفني، الموت الطبيعي بياخد من العالم تقريبا سنويا 56 مليون. ده احنا المفروض توب آمن بمعدل 614 ألف كل يوم في العالم، على مستوى العالم. السرطان الكانسر سنويا بياخد من العالم 8,800,000. الأزمات القلبية بتاخد من العالم في السنة، الكانسر في السنة بياخد 8,800,000، والأزمات القلبية بتاخد 17,700,000. يبقى إذن بقول توب يلي بتشوفني دلوقتي من كنيستنا، من بره كنيستنا، الدعوة الآن، لأن موتي بمثابة مجيء للمسيح. أنا بقول تاني إنها دعوة، استعد لمجيء إلهك. هي الحقيقة حتى الأسيس هو الفيروس يعني أثار ذعر في العالم طبعاً. لأن طبعاً. أعتقد إن دي أول مرة الكرة الأرضية كلها تصاب بفيروس مرة طبعاً. واحدة. طبعاً. الإحصائيات اللي حضرتك بتتكلم عليها قد تصيب أوروبا أو تصيب الشرق الأوسط. فالآخر بيقول لك إيه، إحنا إيه ده عمره ما هيجيلنا. فهو ده سبب الذعر. لكن الحاجة اللي أنا برضو حابة أقولها، اللي ما نراه اليوم شر قد يكون خير بكرة. طبعا. ففي طبعا. الحروب الكتيرة اللي حصلت، طبعا. الأوبئة، المجاعات، لولا والأمراض، لولا طبعا. الأوبئة طبعا. دي كانت موجودة في فترة من الفترات، لولا اليوم في ناس كتيرة عايشة بسبب ان كان في الطاعون واوجدوا المصل او الفاكسين المضاد ليه. بالظبط. فما نراه اليوم شر هو خير. فممكن يعني ممكن تكون أزمة كورونا ينتج عنها خير، وإن كنا اليوم نرى شر. ده اللي هبقوله في ختام البرنامج بإذن يسوع. يقينا أن كل الأشياء تعمل معا للخير. أوريجانوس من أباء الكنيسة ليه جملة غاية في الجمال، بيقول نطوب أنفسنا لأن إلهنا فنان عظيم يحول الأزمات إلى بركات. ده سلطانه، هو اللي يخرج بركة من الأزمة. إزاي إحنا ما نعرفش، لكن بسلطانه. النهاردة في ناس بتتوب، في ناس بترجع، هتطلع بركات من الأزمة يمكن ما تخطرش على بالنا الوقت، لكن هنشوفها بعد كده. عارف حاجة الأسيس، أنا افتكرت حاجة دلوقتي، إن الله لما خلق كل حاجة بيقول إنه خلقها حسن. طبعا ما عدا الإنسان قالوا إنه حسن جدا. طبعا. لكن كتير ممكن نقول طب هو ليه خلق الحيات؟ ليه خلق العقارب؟ لكن الله كلي القدرة طبعاً. وليه حكمة طبعاً. حتى في اللي احنا شايفينه طبعاً. مش كويس، لأنه العقارب والحياة قدرنا ناخد منها الأمثال. ما هو لو قروا اللي بيقرأ عن التوازن، الله كلي الحكمة وكلي القدرة. المفروض ان احنا عينينا تبقى واخدة بالنا من إلهنا أي العظيم. حد يفتح جوجل على موضوع التوازن البيولوجي
هيدرك قد ايه الله عظيم جدا في خلقه، حتى لما خالق كل الكائنات التانية، لان في توازن في كل الكون. امين. ندخل على السؤال الثاني، بيقول ايه؟ يمكن يكون بعيد شويه، بس ده برضو من اكتر الاسئله اللي جت. بيقول هل الكنيسه سوف تختطف قبل الضيقه العظيمه ولا بعدها؟ او بمعنى اخر، هل ستجتاز الكنيسه في الضيقه ام لا؟ هو يمكن يكون سؤال عقائدي شويه، لكن من اكتر الاسئله برضو اللي موجوده. انا مش عايز ادخل في اجزاء عقائديه، لكن اقول امام الرب يسوع اللي انا فاهمه من كلمة ربنا، بحسب ما درست وبحثت واجتهدت، وارجوكوا راجعوا ورايا كل معلومة. انا بقول لو بصينا لمتى 24، متى 24 بيتكلم عن علامات مجيء المسيح، يقول بالحرف الكلمات الآتية، وعايز أي واحد بيتابعني دلوقتي يتابع ويشوف. يقول حينئذ في متى 24 آية 9: يسلمونكم إلى ضيق ويقتلونكم، تكونون مبغضين من جميع الأمم لأجل اسمي. بيكلم مين؟ الكنيسة، المؤمنين. هتكونوا في ضيق، هتكونوا في أزمات، هتكونوا في ضغوط. يكمل ويقول لكن الذي يصبر إلى المنتهى فهذا يخلص. يصبر مين؟ من وسط الضيق. وبعدين يكمل ويقول كده: ولو لم تقصر تلك الأيام لم يخلص جسد، لكن لأجل المختارين. بأمانة يا ميرفت وقفت قدام الكلمة دي وقلت أشكرك يا رب، لأنك بتقول لأجل المختارين تقصر. الله في نعمته هيأثر أيام الضيق لأجل مين؟ المختارين، لأن المختارين موجودين في الضيق. أنا بقول تاني، علق واحد من أكبر اللاهوتيين وقال كده: مفيش آية في كل الكتاب المقدس تقول إن الكنيسة هتختطف قبل الضيق. وتابعوني في اللي بقوله في 4 حاجات. أول حاجة، أباء الكنيسة، أعظم أباء الكنيسة، سواء القديس إيريناوس أو ترتليانوس أو هيبوليتوس أو كبريانوس أو القديس أغسطينوس أو يوحنا فم الذهب، كلهم اتكلموا عن إن الكنيسة هتمر في ضيق واضطهاد شديد جدا. المصلحين لوثر وكالفن وزوينجلي جون هوس كلهم قالوا الكنيسة ستجتاز الضيق. وانا بقول ده وتابع كل معلومة وراجعها ورايا. رجال النهضات جون ويسلي، تشارلز ويسلي، سبيرجن، مودي، قالوا الكنيسة هتجتاز الضيق. خدي بعد كده لما نيجي للرب يسوع قال في العالم سيكون لكم ضيق لكن ثقوا مش سأختطفكم قبل الضيق. صح؟ في العالم سيكون لكم ضيق لكن أنا معاكم، ثقوا أنا قد غلبت العالم. في متى 10:17 لأنهم سيسلمونكم إلى مجامع وكذا وكذا ويحكم عليكم. ده اللي قاله الرب يسوع. إيه اللي حصل للكنيسة الأولى؟ إيه اللي حصل للتلاميذ؟ في ضيق أكتر من اللي حصل مع بطرس، مع بولس، مع اندراوس، مع غيره. أحكي كل واحد من دول قد إيه واجه أبشع الآلام وأبشع الضيقات. بطرس اتصلب منكس الرأس، اندراوس اتصلب على صليب على شكل مقص، معرفش مين، نيرون كان بيولع في أجساد المسيحيين ويعمل عليهم الولائم بتاعته. دقلديانوس لما مرر المسيحيين، لما طلع التقويم القبطي في مصر طلع علشان عصر الاستشهاد وسنة الاستشهاد، التقليد الكنسي بتاعنا بيقول قتل فيها 700,000 من المؤمنين في مصر. في ضيق ايه اكتر من كده؟ الحاكم بأمر الله لما كان بيحكم عذب المسيحيين في مصر. ضيق ما بعده ضيق. لما نقرأ كلمات الرسول بولس في فيليبي 1:29 بيتكلم عن وهب لكم لا أن تؤمنوا به فقط بل أن تتألموا من أجله. اللي عايز أقوله من كل ده، ما عنديش آية تقول إن المؤمن معفي من الضيق. الكنيسة هتجتاز في الضيق. الكنيسة طول تاريخها بل أكتر من كده. العلماء يقولنا الكنيسة ما نهضتش إلا وقت الضيق. اللي بتعاني فيه الكنيسة النهاردة في إيران في ضيق ولا مش ضيق؟ وما بعده ضيق. الشيوعيين اللي عملوه في المؤمنين في الصين وغير الصين كان عذاب شنيع. اللي اتعمل في الهند في المؤمنين في القرن الماضي
غير عادي، عذاب شنيع. فأنا بقول تاني، لكن أقول أختم بحاجة في الجزئية دي. من أروع الحاجات، من أروع الحاجات، اسمعني كويس يا اللي بتشوفني الوقت. في يوحنا 20 الرب يسوع صلب، والرب يسوع قام، وبالليل يوم الأحد ظهر الرب يسوع للتلاميذ وهم خايفين ومرعوبين ومقفلين البيبان. أول ما ظهر، ابقى اقرأ يوحنا 20 مرتين يقول لهم سلام لكم، سلام لكم. وبعدين يقول الآية الجميلة أراهم يديه وجنبه. قعدت أفكر فيها، ليه وراهم إيديه؟ ليه وراهم جنبه؟ ايديه يعني عايز يوريهم مكان المسامير، جنبه مكان الطعنة. اشمعنى دول بالذات اللي الرب وراهم لهم؟ اشمعنى؟ لان دي اول واحد وثائق الحب. عايز لهم شايفين انا حبيتكم للدرجة ان اتمسمرت واتطعنت علشانكم. 2 وثائق الانتصار. المسامير مكانها اهو والطعنة اهي، لكن ما عملتش فيا حاجة. انا اتمسمرت، انا اتطعنت، لكن ادينا انا حي، فانتم ستحيون. ودي وثائق الاطمئنان. عايز لهم ايه؟ اطمنوا، ما تخافوش من لقة الجسد. عشان كده تلاقي بطرس وبولس رايح يحط راسه كده بسلام. ايه يا عم ده؟ ولا خايف. استفانوس بيرجموه وجهه كأنه وجه ملاك. ليه؟ مطمئن، السماء مفتوحة، ابن الانسان بينتظره. فالرب يسوع بيقول لنا سلام لكم. كورونا أزمة كبيرة، ضيقة صعبة، لكن يسوع مازال فارد ايديه ويقول لنا سلام لكم، أنا انتصرت، اطمنوا. يعني حط القسيس، أفهم من كلام حضرتك إن إحنا بما أننا ما زلنا في العالم فنحن خاضعين لسلطان الطبيعة، طبعا خاضعين طبعا لرئيس سلطان هذا العالم، رئيس سلطان الهواء وهو إبليس. وإن كان أنا هقول لحضرتك وجهة نظري لو حضرتك متعارض معايا، بس ده تقريبا بحاول ألخص اللي حضرتك بتقوله، إنه إن إحنا الله بيسمح لإبليس إنه يجرب أولاده، زي ما حصل مع بولس الرسول إن أعطاه شوكة في الجسد. بيقول ملاك الشيطان جربني. طبعا دي موجودة طبعا في كورنثوس الثانية 12. طبعا لكن الله هو ليه السلطان الأخير فوق كل ده. وإن كان يسمح إن الكنيسة تقع في ضيقة، فهو هو ليه السلطان الأكبر والمتحكم في كل شيء. طبعا إن كانت الكنيسة بتمر ضيقة فلأننا ما زلنا في العالم. طبعا لكن الله قادر إن يحمي كنيسته، لأن ليه الكلمة الأولى والأخيرة. صاحب السلطان هو وحده ضابط صالح. الكل. هو صالح. أتمنى أن كل مشاهد يكرر ورانا انت ضابط الكل. انا بس حته مهمه قوي حط القسيس كتير قوي بنقع فيها، هو ليه الله ما بيحميش الكنيسه؟ الله بيحمي الكنيسه، بس احنا ما زلنا في العالم، فاحنا خاضعين لقانون الطبيعه وقانون العالم. الله مش هيفرز ولاده يحطهم في حته من ازاز عن ولاد العالم فلا نصاب باوبئه او اوجاع. لا خالص. عارفه يا ميرفت، انا واحد سالني ورديت عليه ببساطه شديده. كان بيقول ايه؟ انا متاكد ان مفيش كورونا هتيجي خالص لاي مؤمن. فقلت له على مهلك شويه. هو ده اللي انا بقول لحضرتك. قلت له على مهلك شويه، مش عايز اللي بيشوفني الوقت يزعل. قلت له المؤمن بتجيله خشونه في الركب ولا لا؟ بيجيله كانسر، بيجيله اوبئه وامراض طبعا. بتجيله ازمه قلبيه ولا لا؟ قال بتجيله. طب بتجيله صداع ولا ما بيجيلوش؟ طب اشمعنى كورونا ما تجيش؟ يعني لكن الرائع ان هو معانا، هو معانا، هو سر سلامنا، هو سر نصرتنا، هو سر ضماننا. هو ده بقى يا قسيس اللي انا بقول لحضرتك، ان بولس الرسول لما جربوا ملاك الشيطان هو لجأ لله، فكان طبعًا. الله هو طبعًا. ايه اللي غطاه فوق هذه طبعًا. التجربه؟ قال له تكفيك نعمتي لأن قوتي في الضعف تكمن. فهو تمتع بنعمه طبعًا. الله وقوه طبعًا. المسيح. طبعًا. ندخل على السؤال اللي بعده. ندخل. بيقول هل كورونا غضب او قضاء من الله؟ طيب انا السؤال ده أتمنى إن المشاهد يحتملني كتير، لأن هقول كلام عكس كتير ما يشاع، وعايزك اسمعني بدقة. هات ورقة وقلم واكتب ورايا إن كنت عايز تكتب. أول حاجة واسمعني كويس، مش من العدل إن نقول إن كورونا
غضب من الله أو عقاب من الله. ليه؟ أول حاجة لأن الله لا يعاقب البار مع الأثيم. وعايز كل واحد بيسمعني يسمعني كويس، الله لا يعاقب البار مع الأثيم. واسمعيني كويس يا مفت، لما كنت في الجيش كان في ضابط أحمق، فكان شعاره إيه؟ كان يقول لنا يا جماعة، أنا عسكري في السرية، الحسنة تخص السيئة تعم. يعني ايه يا عم؟ اللي يعمل حاجة حلوة يكافئه، لو اتعملت حاجة غلط من عسكري يعاقب السرية كلها، حتى اللي عمل حاجة حلوة يتعاقب مع اللي بيتعاقبه. فيقول لك ايه؟ الحسنة تعم السيئة، الحسنة تخص السيئة تعم. ده ايه القانون المجنون؟ حد يقبل ان السيئة تعم؟ لما نقول، لما ضابط يقول كده، طب لما نيجي للعقاب ونقول ده عقاب، هل الله يعاقب البار مع الأثيم؟ اسمعني كويس، هات كتابك المقدس. اللي بيقولوا المنطق ده بيستندوا على بعض القصص في العهد القديم. أولهم قصة الطوفان، بعديها قصة سدوم وعمورة. هات الكتاب المقدس واسمع معايا كويس. لما نيجي لقصة الطوفان في سفر التكوين أصحاح 6، بص معايا في تكوين 6 ايه اللي حصل. في تكوين 6 يقول الآتي: أرأى الله أن شر الإنسان قد كثر في الأرض. الشر ملا كل الأرض. في تكوين 6 قبل الطوفان الشر اكتسح كل الأرض، للدرجة يقول: أبناء الله أرأوا بنات الناس إنهن حسنات، اتخذوا لأنفسهم من كل ما شاءوا. أدي ولاد الله نفسهم، الكتاب بيشهد إن ولاد الله انغرسوا في الشر والعالم كله بقى شر. طب إيه اللي حصل؟ شوفي الله، فقال الله: لا يدين روحي في الإنسان إلى الأبد. هو بشر، تكون أيامه 120 سنة، يعني 120 سنة دي لغاية لما يجي الطوفان. اسمع معايا، شوف بر الله وأمانة الله. أول شيء عملها الله قبل الطوفان، إدى الإنسان مهلة 120 سنة عشان يتوب فيها. الحاجة التانية، لما نقرأ بطرس الثانية 2 يقول: حفظ نوح ثامنا كارزا للبر. يعني طول 120 سنة نوح بيعمل ايه؟ بيكرز، يقول للناس توبوا ارجعوا، توبوا ارجعوا. فلما يديله 120 سنة ونوح أمال يكرز والفلك أمال يتبني، مين اللي نجا؟ اللي دخل الفلك. فالله ما هلكش البار مع الأثيم، لكن اللي أنقذ البار، اللي صدق كلمة ربنا، اللي بنى الفلك، اللي دخل جوه الفلك، وما زال النهاردة بيعمل كده. الفلك موجود، الفلك هو المسيح. فبقول تاني: حاشا لله أن يدين البار مع الأثيم. أجل القصة التانية عشان اللي يسمعني يراجع ورايا كويس. القصة التانية في تكوين 18، لأن نسمع كلام على اليوتيوب وغيره يقولوا: إزاي يا ربنا ما يغضبش؟ أو غضب ونزل الطوفان، عاقب الأثيم فقط اللي بره الفلك. لما نزل الطوفان اقروا معايا متى 18. يوم ما الرب قرر ان ينزل نار على سدوم وعمورة، ايه اللي حصل؟ اول ما نزل نار، جه ابونا ابراهيم يتشفع. ابونا ابراهيم وقف قدام الرب يقول له ايه؟ افتهلك البار مع الاثيم؟ شايف الجملة؟ اسمعها كويس، افتهلك البار مع الاثيم. وبعدين ابونا ابراهيم يأكد عليه: اديان كل الارض لا يصنع عدلا؟ معقولة يا رب تحرق مدينة فيها البر وفيها الاثيم؟ لا يمكن. قال له: لا، ادي الرب اللي بيقول ان الرب يغضب ويبيد مدينة بالكامل، البر مع السي. قال له: اديان كل الارض لا يصنع عدلا؟ حاشا. قال له: طب لو فيها 50 بار؟ لا مش هعمل. طب 45؟ مش هبيد. طب 40؟ لغاية لما وصل ل10 وقال له: لا أبيد. مين اللي كان بر في المدينة؟ لوط الوحيد. ولوط الرب نجاه ولا لا؟ نزل غضب الرب على مين؟ على الأثيم وليس البار، على الأثيم. والبار الرب نجاه والرب أنقذه. فدي الملاحظة الأولى. أقول تاني: حاشا لله أن يدين البار مع الأثيم. أقول حاجة تانية، لما نقول إني كورونا، واسمعوني كويس، ده عقاب من الله، ده تأديب من الله. إحنا بنناقض نفسنا. ليه بنناقض نفسنا؟ واسمعوني كويس، بنناقض نفسنا. بص يا مرفت، لو في أب وأم عندهم عيل، العيل يغلط حاطين نظام تأديب،
تمام؟ اسمعيني كويس. حاطين نظام تأديب، ولد انت غلطت هتتحرم من المصروف بكره 10 جنيه، ما يدروش ال 10 جنيه. تيجي تيتا من وراهم، انت يا واد خد ال 10 جنيه. تاني يوم انت عملت غلط، العقاب بتاعك النهارده مش هتشوف التلفزيون. تيتا تقول له ولا يهمك تعالى اوضتي شوف التلفزيون. تبقى تيتا دي بتعمل ايه؟ بتعمل ضدهم، صح ولا غلط؟ هم بيأدبوا وتيتا بتعمل ايه؟ ويتغاظوا منها ولا لا؟ ده يتغاظوا منها ويقولوا من فضلك، يا ما بسمع شكاوي اباء وامهات، قول لماما قول لما اعرفش ما تعمليش، يسيبونا نأدب ولادنا، صح؟ لو قلنا كورونا تأديب احنا بنعمل عكس ربنا. اذا ربنا بيأدب الناس نبعت لهم ليه كراتين فيها سمنه وجبنه؟ ما نسيبهم يأدبهم، مش هو بيأدبهم؟ لو كورونا تأديب من الله نفتح لهم المستشفيات ليه ونروح نضمد جراحهم؟ ده الرب بيأدب، احنا بنعمل عكس ربنا. لو كورونا تأديب من ربنا بنصلي ليه ونقول يا رب الهم العلماء يخترعوا لنا فاكسين للمرض. طب ما ده بعت ربنا يأدب الناس. فانا بقول تاني، أأكد تاني مستحيل يكون كورونا. لكن هضيف حاجة تانية، الكتاب بيعلمنا ان الله صالح. صالح، احمدوا الرب لأنه صالح. مزمور 145 الرب صالح للكل. لما نقرأ يوحنا 9 يا سيد من أخطأ هذا أم أبواه حتى ولد أعمى؟ لا هذا أخطأ ولا أبواه. يوحنا 9. لما نقرأ لوقا 13 وبعدين نشوف الناس الجليليين اللي بيلاطس خلط دمهم بذبائحهم، أو اللي البرج وقع عليهم حادثة طبيعية، يقولون أتظنون إن اللي ما هلكوش أبر من الهلكوا؟ أبدا، إن لم تتوبوا فجميعكم كذلك تهلكون. اللي بقوله تاني واسمعني كويس، أنا لا أقبل إن الإله اللي أحبني حتى المنتهى وعلق على الصليب واتمسمر من أجلي يبعت لي كورونا. أنا لا أقبل، وأقول بعلو الصوت، لا أقبل إن الإله اللي يعلمني أحبوا أعداءكم باركوا لاعنيكم يبعت كورونا لعدوه. أنا هفترض إن الأشرار دول أعدائه، ما يجيش يقول لي حب عدوك وهو يبعت كورونا لعدوه. الإله اللي بيقول لي إن جاع عدوك أطعمه خبزا وعلمني التعليم ده، أرفض إن يبعت كورونا لواحد عدوه حتى بيشتمه. أرفض ده تماما. أكتر من كده، الحب الذي يأتي قهرا ليس حبا. اسمعوني كويس، الحب اللي يأتي قهرا ليس حبا. الله ما يقوليش تتوب ولا بعت لك كورونا، ده ما تبقاش توبة. لا أقبل هذا الإله. تتوب وتحبني وتطيع وصاياي ولا بعت لك كورونا؟ إيه رأيك لو الشيخ عادل جه ماسك لك سكينة، بتحبيني ولا لا؟ تقول بحبك بحبك. بالأمانة ده يبقى حب؟ لما الله يمسك لي كورونا ويقول لي تحبني ولا بعت لك كورونا؟ لكن عايز اختم الحتة دي عشان يبقى كلام متكامل. أمام يسوع أشهد وأقول أؤمن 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 إن كل شيء تحت سلطان الله. كورونا تحت سلطان الله؟ نعم. البشر تحت سلطان الله؟ نعم. التعابين، الحيات، كل شيء؟ نعم. وهو في النهاية يستخدم كل شيء لتحقيق أغراضه، وما فيش شيء واحد يفلت من زمام الرب. هل يستطيع الله أيا كانت أسباب كورونا بقى، ده اللي ما ادخلش فيه، هل أسباب سياسية، هل مفاعل نووي، هل حرب بيولوجية، هل فعل إنسان شرير معدوم الضمير، هل فعل حكومة عديمة الضمير إلى آخره؟ في النهاية الكل خاضع لسلطانه، والله يستخدمه لتحقيق أغراضه. ولا شيء في الدنيا حتى لو الإنسان عمله في شره بيفلت عن سلطان الله. أقول تاني، ولا شيء حتى لو الإنسان عمله في شره. يعني لما الرب يسوع أسلم للصليب وأسلم أراح يهوذا بإرادته الحرة وباع، واليهود صلبوه بإرادتهم الحرة، لم يفعلوا سوى ما خططت له ذراع الرب. فكل شيء خاضع لسلطانه. وبقول ده مش معناها بقول لك يا اللي بتشوفني دلوقتي ان ده مش غضب مش تأديب فعيش في استباحة. هو وقت التوبة، ومن لا يتوب الآن لن يتوب أبدا. هو أؤمن أنه في ذات الوقت بوق إلهي بيقول للناس اصحى استيقظ. سي اس لويس
اختم اجابتي بالجمله دي لان تهمني. سي اس لويس، والجمله دي انا كتبتها على الفيسبوك امبارح. سي اس لويس قال: يهمس الله الينا في افراحنا ويتكلم الينا في قلوبنا، لكنه يصيح في الالم. قال: فالالم هو المذياع الالهي لعالم اصم. وكأن بيقول للناس: توبوا، ارجعوا، انت تافه، انت لا شيء. النهارده ترامب بيقف، سامحون لمول، زي الحشره قدام كورونا. العالم، ملوك الارض توافه قدام كورونا، عشان الرب يقول للانسان: انت تافه، انت تطيرك وتطير كل الكون. انت سر وجودك وسر حياتك هو الرب. عشان كده حياتنا في الرب، مصدرنا هو الرب، وهنرجع للرب، وده المفروض نعمله. طب عايزه يعني اقول لحضرتك اعقب على الكلمات، بس حضرتك انا احب اسمع التعقيب. أيوة. انا انفعلت لاني كنت بطلع شحنة غضب جوايا. هل ممكن نعتبر، يعني انا بفكر وهقول وجهة نظري وحضرتك برضو ممكن تعقب عليها. احنا ممكن نعتبر الموقف اللي احنا فيه دلوقتي او العالم كله في 3 حاجات. ممكن يكون تجربة وامتحان، ويعني مش هقدر اقول قوي انه غضب، لكن هتطرق ليها. فهو تجربة لان العالم طبعا مش هو دي الخليقة اللي الله خلقها. فبسبب الفيروسات والتشويه اللي عمله الإنسان على الكرة الأرضية، فالفيروس اللي احنا فيه ده نتيجة اللخبطة اللي عملها الإنسان في الطبيعة. فدي تجربة ممكن تكون لبشر لا يؤمنوا بالله، وما زالوا لا يؤمنون، وما زالوا ملحدين، وما زالوا بيصروا إن الله غير موجود، وبمعرفة طرقك لا نصر. وجهة نظري تاني ان ممكن يكون امتحان. انا طبعا بقول بفكرة سريعة، يعني ممكن يكون امتحان للمؤمن، واقفة مع النفس انه صحيح احنا بنؤمن بمحبة الله، لكن كتير من المؤمنين زي ما حضرتك قلت انه بيلجأوا الى الله في الازمات اللي بسبب ضيق الوقت، بسبب سرعة الحياة، باسباب كتيرة جدا. او ان هم لما بيدخلوا المخدع يعني افكار كتير قوي بتخرج من دماغهم، فيلاقوا ان هم طالعين من محضر الله وهم غير مستفيدين. فدي واقفه مع النفس للمؤمن الحقيقي انه يراجع نفسه ويراجع اولوياته. الحاجه الثالثه اللي هو غضب او قضاء الله، انا لا اظن ان الله بينتقم من الانسان، لان الله صالح العالم في ابنه. فاللي بيقول انه غضب من الله طبعا لا يمكن، لأنه هكذا أحب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به، بل تكون له الحياة الأبدية. لكن لا نجهل أبدا إن هذا الغضب هيجي يوم الدينونة، وحيعاقب الإنسان على ما يعمله. فإن كان الله يتمهل على الإنسان الآن، لكن هذا ليس معناه أنه ليس هناك دينونة، لكن هذه زي ما حضرتك قلت فرصة للتوبة الحقيقية والرجوع الحقيقي إلى الله. ده يا ميرفت اللي عايز أقوله يعني بكل وضوح. الله خلق الإنسان حر الإرادة، وعايزنا نرجع له بإرادتنا الحرة ونقول له: بنحبك يا رب، بنطيعك يا رب. هقرأ لك آيات كده من رومية 2 افتكرتها. يقول: لذلك أنت بلا عذر أيها الإنسان. مفيش حد بلا، عارف يعني بيكلمنا بكل الطرق. بص الآية: أم تستهين يا كل مشاهد اسمعني كويس، أم تستهين بغنى لطفه وإمهاله وطول آناته، غير عالم إنما لطف الله يقتادك. مش يقتادنا بكورونا، لطف الله يقتادنا بلطفه بمحبته. لكن يكمل: من أجل قساوتك وقلبك غير التائب تذخر لنفسك غضبا في يوم الغضب. الله عايز يقودنا بلطفه، بإحساناته، بمحبته. يا أخي يلي بتسمعني، أرجوك قدر لطف مع الله معك طول السنين. ارجع للرب اللي أحسن إليك طول السنين. ده واحد كاتب على الفيسبوك وعجبني الكلام، بيقول: سامحنا، نسينا نشكرك على كل مرة كنا بنمد ايدينا لوشنا
واحنا مش واخدين بالنا ان ده مش قادرين نعمل كده دلوقتي. بنسلم على بعض، بنحضن بعض، بنبوس بعض، بنزور بعض، بنيجي الكنيسة. سامحنا على كل ده اللي ما كناش بنشكر عليه. لطف الله وإحساناته بلا حدود، وما زلنا في لطف غير عادي، ودورنا ان نرجع للرب بتوبة حقيقية. حتى القسيس يعني أنا أؤمن بكل حضرتك بتقوله، لكن أحيانا عقلي بيقف قدام أسئلة قد تتناقض مع إيماني. إيماني أو إيمان الآخرين يعني. في عاموس 3:6 في آية بتقول كده: هل تحدث بلية في مدينة والرب لم يصنعها؟ طبعا السؤال ده يعني يعني ناس كتير قوي بتسأله طبعا. مع سؤال برضو معروف: هل الله بيخلق الشر أو لأ؟ لكن العقل لما بيفكر بيتناقض مع الإيمان لما بنقرأ آيات زي كده. فإيه رأيك؟ صدقيني يا ميرفت، وأنا جاوبت على السؤال ده في كتاب من كتبي زمان، عاموس 3:6. بقول تاني: هل تحدث بلية في مدينة والرب لم يصنعها؟ لما تقابلنا آية زي كده نقول إيه؟ نقول عاموس كتبها إمتى؟ وكتبها ليه؟ لازم أسأل السؤالين دول وأعرف هل يقصد بالبلية حرب، وباء، مرض، تقصد القرينة؟ زلزال. القرينة بالظبط. فهل يقصد بكلمة البلية كل بلية؟ كل بلية تحصل الرب عاملها؟ لا خالص. لو قرينا، وبقول لكل مشاهد، لو فتحت معايا عاموس 1 هتلاقي ان عاموس بالظبط كان بيتنبأ ايام عزية ملك يهوذا ويربعام ابن يؤاش ملك اسرائيل. يربعام كان ملك شرير جدا. اسرائيل في الوقت ده كانت في منتهى الفساد والضلال والانحراف. ايه اللي يأكد ده؟ ده موجود. عاموس اتنبأ بالظبط سنة 760 قبل الميلاد. هقرأ لك آيتين 3 شوف الشعب أيام عاموس كان عامل إيه ونقول يستاهل إيه. لو بصينا مثلا في عاموس 2، بص معايا من فضلك. عاموس 2 آية 6 يقول: هكذا قال الرب: من أجل ذنوب إسرائيل 3 و4 لا أرجع عنه. إيه الذنوب 3 و4؟ إيه الذنوب دي كلها؟ اسمع بقى، اسمع الكلمات اللي جاية في آية 7 بعديها النص الثاني. يقول: يذهب رجل وأبوه إلى صبية واحدة. شايفين الفساد قد إيه؟ يذهب رجل وأبوه لإيه؟ صبية واحدة. ده شعب عايز إبادة، عايز إبادة. نكمل ويقول كده، يقول حتى يدنسوا اسم قدسي ويتمددون على ثياب مرهونة بجانب كل مذبح. يا نهار اسود! 1 وأبوه رايحين لامرأة واحدة لممارسة الزنا ونايمين. لما يقول إلى جانب كل مذبح، إيه الفساد؟ إيه الفجور ده؟ ويشربون خمر المغرمين في بيت آلهتهم. شيء داخلين بيوت آلهة الصنم والوثن وبيعبدوا ويعملوا كده. وبعدين أجيب لك نصين شوف الرب يقول لهم إيه في عاموس 5. يقول في عاموس 5: بغضتوا كرهتوا أعيادكم. يصيب أعيادهم الفصح وال50 والمظال. يا رب تكره أعيادنا؟ ده المفروض لذتك واحنا مجتمعين. ليه؟ يقول: لست ألتز باعتكافاتكم، إن إذا قدمتم محرقاتكم وتقدماتكم لا أرتضي. ابعد عني ضجة أغانيكي. ليه يا رب؟ ليه كرهتنا؟ لما نبص لعاموس 8 شوف يشرح أكتر. يقول في عاموس 8 الكلمات الآتية. يقول: قائلين، بيقولوا يوم السبت وعيد الفصح وعيد المظال: متى يمضي رأس الشهر لنبيع قمحا والسبت لنعرض حنطة لنصغر الإيفة. الإيفة اللي بيبيعوا بيها. نكبر الشاقل اللي بيشتروا بيه. شوف الغش. نعوج موازين الغش. نشتري الضعفاء بفضة، البائس بنعلين. نبيع نفاية القمح. سمعني يلي بتشوفنا دلوقتي، ادي اللي كانوا بيعملوه. يروحوا يعبدوا ويقول لك ايه؟ امتى ويخلص العيد عشان نروح نغش الزبون.
اللي هنبيع له واللي هنشتري منه. نخلص العيد ورايحين يزنوا الواحد وابنه لامرأة واحدة. ايه الفساد ده؟ اقروا عاموس كويس. فالرب قال لهم انا مش عايز ازعجكم كتير واطلع شواهد. قال لهم هدخلكم السبي اذا انتم مش بتعملوا كده. ارجعوا الي. اقرا السفر. اقول 30 مرة يقول ارجع الى الرب الهك، ارجعوا الى الحق، ارجعوا الى البر. كل ده مفيش. 5 مرات في اصحاح 1 يقول ولم ترجعوا الي. طب وبعدين؟ عارفة بعد كده يقول لهم ايه؟ عاموس بعين النبوة، وده تفسير الآية عشان نبقى جيت له. بعين النبوة كده، عين الرائي، شايف إسرائيل موحولة في الشر والخطية، وأشور أمال كقوة تتعاظم جدا جدا. طب ايه اللي يخلي دي موحولة في الخطية ودي تتعاظم جدا؟ فجه في عاموس 3 قال لهم الكلمات دي عشان المشاهد يسمعها كويس. جه في عاموس 3 وقال هل يسير 2 إن لم يتواعدا؟ ده عاموس 3:3. يقصد ايه 2 دول اللي ماشيين إن لم يتواعدوا؟ يقصد شر إسرائيل وتعاظم أشور. ازاي دي موحولة في الشر وازاي دي أمال تتعاظم في القوة؟ وبعدين لما تكمل النص، هل يزمجر الأسد في الوعر وليس له فريسة؟ فشايف أسد وفريسة. مين الأسد؟ أشور. مين الفريسة؟ إسرائيل. بعد كده هل يعطي شبل الأسد زئيره من خدره إن لم يخطف؟ هل يسقط عصفور في فخ الأرض وليس له شرك؟ مين العصفور؟ إسرائيل. من الشرك؟ أشور. فهو شايف بعين الرائي إذا استمريتوا في شركوا هتدخلوا السبي ده هو البلية. فيجي يقول لهم ايه؟ هل تحدث بلية في مدينة والرب لم يصنعها؟ اوعى تفكروا ان البلية دي تحت سلطان الله. ده الرب هو اللي بسلطانه سابكوا. انا بقول تاني، رفع ايد العناية عنكوا فرحتوا السبي. اقول تاني، رفع ايد العناية. فالنتيجة الطبيعية أشور انتصر عليكم. لكن حتى أشور اللي انتصر عليهم قال في إشعياء أشور قضيب غضبي. لكن قبل ما يقول أشور يقول ويل لأشور قضيب غضبي. ليه ويل؟ لأنهم بيعملوا شيء هيتعاقبوا عليه، عملوه بحرية إرادتهم. كل ده خاضع لسلطان الله. لما حصل السبي الأشوري كان تحت سلطان الله. لما يقول هل تحدث بلية في مدينة والرب لم يصنعها، يقصد ان السبي ده اللي هو البلية تحت سلطان الله، والله بيستخدمه لتحقيق أغراضه من تأديب لهذا الشعب العاصي. يا رب أكون وضحتها. وضحتها طبعا. يعني ملخص اللي حضرتك قلته على قد ما أنا أقدر ألخصه. إن يقصد بالشر أو البلية هو ما سيحدث لشعب إسرائيل بسبب بعده عن الله. بالظبط. وده القصاص اللي هيقع عليهم بسبب ان هم تركوا الشريعة، والبلية او الشر ان هم بعدوا عن الاماكن المقدسة اللي الله قال فيها ان انتوا تعبدوا في هذا المكان. وكان وقتها اعتقد اورشليم. فبعدهم عن اورشليم هو ده الشر اللي هيقع عليهم والبلية التي ستقع عليهم. مظبوط. تمام. ندخل على السؤال اللي بعده. احنا اتكلمنا كتير قوي عن الايمان وشايفين الإيمان هو علاج لقلق وخوف واضطرابات نفسية. لكن الحقيقة حضرة القسيس إن معظم الأسئلة اللي جت لنا كانت من مؤمنين. فهل المؤمن المفروض إنه يكون سوبر بشر أو سوبر إنسان يعني يبقى أعلى من القلق والخوف في الوقت اللي بنلاقي فيه ناس كتيرة قوي بعيدة عن محضر الله وعايشين في سعادة متناهية ومتفائلين؟ فإيه الرسالة اللي ممكن تقولها لكل مؤمن بيمر بأزمات نفسية أو حالة من الخوف والقلق بسبب فيروس كورونا؟ أنا هقول وهفضل أقول دايما إن الله في نعمته ومحبته حط فينا غريزة الخوف. والخوف عند القدر الطبيعي بركة للإنسان، بلا مبالغة بركة للإنسان. الإنسان اللي ما يخافش
يبقى متبلد المشاعر ومصيبة جاية عليه. الطالب لما يخاف عشان عنده امتحان الأسبوع اللي جاي بيذاكر قوي ويجتهد قوي. أي إنسان الموظف اللي يبقى خايف عايز يرتقي بيجتهد ويعمل شغله على أحسن وجه. لكن اللي ما يخافش، الأطباء بيقولوا لنا الإنسان لما بيخاف الجسم بيفرز مادة الأدرينالين، ودي بتديله طاقة زيادة جدا جدا. فالخوف نعمة وبركة. إيليا خاف ولا ما خافش؟ خاف واختبأ. يشوع خاف طبعاً. ولا ما خافش؟ طبعا. التلاميذ لما جالهم المسيح وقال لهم لا تخافوا كانوا خايفين ولا لا؟ كل المؤمنين عبر كل العصور. إيليا اللي وقف قدام أنبياء البعل بالزبط. خاف وبكى وطلب الموت لنفسه. فالخوف أمر طبيعي جدا. إنما اللي هقوله برضو ما نسيبش عدو الخير، لأن واحدة من ألاعيب عدو الخير إن يملى عقلي خوف، يملى قلبي خوف. ويوم ما يملى عقلي وقلبي بالخوف والقلق بيفقدني سلامي ويفقدني رسالتي ويفقدني كل شيء. أنا عملت فكرة صغيرة ونشرتها على الفيسبوك، بقول داود لما الخوف ملأ قلبه قوي قوي في صموئيل الأول 27 وقال إن يوما ما سأهلك بيد شاول، والخوف تملك فيه قلبه وفكره. إيه اللي حصل؟ قال أروح أستخبى عند الفلسطينيين، وراح استخبى 1 و4 شهور نتيجة الخوف الزيادة. 1 و4 شهور ضاعت من تاريخ داود. ويا للأسف كأنه هيشتغل مع دولة ضد بلده اللي المفروض هو مسح ملك عليها. يعني كان صموئيل مسحه ملك، ده انت الملك اللي هتملك على البلد دي، تضيع عمرك، تضيع شهور منك. فقال داود خاف. الخوف لما يزيد عن حده بيضرنا جدا، بيأذينا جدا. فاحترس من الخوف. طب تشفى ازاي؟ املى ده بكلمة ربنا، اركع قدام ربنا، صدق ان هو صاحب السلطان، صدق ان مصيرك بين ايديه. ميرفت انا وانت وكل واحد نضمن بكرة؟ لا. نضمن النفس اللي جاي؟ لا. لكن مسلمينها له واحنا تحت سلطانه، وده اللي بيدينا السلام والامان. غير كده مش هنلاقي لا سلام ولا امان. حضرة الأسيس احنا عندنا سؤالين مهمين. واحد منهم جه فويس مسج وحبيت اقول لحضرتك زي ما كتبته بالظبط زي ما وصل. انا عارفه ناقص تقريبا 7 دقايق. بيقول كده او بتقول اللي بعتت، بتقول اذا كان الله في رحمته ومحبته بيحبنا محبه عظيمه ويريد لنا الافضل، فهل كورونا هي الافضل ان تنتشر في وقت واحد في العالم كله؟ هل هذا هو الوقت المناسب؟ لماذا؟ وقعدت تقول لماذا في هذا الوقت بالذات؟ لماذا؟ طب أنا يعني خليني أقول إيه، نختم بيه السؤال ده. لا هو في سؤال تاني مهم. طب قولي لنا السؤال التاني. السؤال التاني بيقول برضو بسرعة، بيقول في مزمور 10:1 بيقول يا رب لماذا تقف بعيدا؟ لماذا تختفي في أزمنة الضيق؟ ما هو موقف الله من الألم وخاصة عندما يمس المؤمنين والكنيسة؟ حلوة قوي حلوة قوي. فحضرتك بسرعة ممكن نقول أنا نفسي لماذا؟ لأن نفسي نبقى نرنم ونصلي قبل ما يخلص وقتنا. لكن لما نيجي نقول موقف الله من الإنسان المتألم، الكنيسة المتألمة، أنا بتيجي لذهني جملة زمان قالها دكتور جون ستوت. قال للأسف بعض الناس بيظنوا كأن الله قاعد على كرسي البحر، عارفة اللي قاعد على البلاج وقاعد يتفرج، فقاعد كده ممد رجليه ومجرد بيتفرج. بيقول هذه الصورة يحطمها صليب المسيح، لأن صليب المسيح يقول لنا إنه أحبنا حتى الموت، إنه بيتوحد معانا في ألمنا. يكفي أن أقول لكل مشاهد وقول الآيات دي معايا، لما يقول نقشتكم على كفي، من يمسكم يمس حدقة عينه. لما يقول في كل ضيقهم عمل ايه؟ تضايق. ده مش قاعد يتفرج، ده بيتضايق، بيتألم لألمنا. ده أب محب. يلي بتشوفني الوقت صدق إن الله أب وأب محب وبيتألم لألمنا وبيتوحد بينا. شوف في متى 25 هيقول للذين عن اليمين تعالوا يا مبارك أبي. بدني كملوا ليه؟ كنت جائعا فأطعمتموني،
كنت مريضا فزرتموني، كنت غريبا. امتى كنت غريب؟ امتى كنت مريض؟ مع ابني المريض، مع بنت المريضة. امتى كنت حزين؟ مع ابن الحزين، بنت الحزينة. ده بيتوحد بينا، ده بيسندنا، ده بيرفعنا. هو ده إلهنا في كل الظروف. مش إله قاعد يتفرج علينا، لا، ده فيما هو قد تألم مجربا يقدر أن يعين المجربين. أمام يسوع أقول عن اختبار. يا كل اللي بتشوفني الوقت، عايزك تصدق في 3 حاجات: إن الله صاحب السلطان المطلق على كل الكون، إن هو ضابط الكل، مفيش حاجة بتخرج بره قبضة يمينه، ضابط الكل، وإن كل الأشياء تعمل معا للخير، وإنه قريب جدا منا للدرجة إن عروس النشيد تقول شماله تحت رأسي يمينه. مش ده اختبار المؤمن؟ يعني إذا بالليل جنبي، في النهار معايا، عن يميني عن يساري، من أمامي من خلفي، يخفف عني، يرفعني فوق الأزمة، يديني نصر على الأزمة. ده موقف الله. وكل الأشياء تعمل معا للخير. وعايزة أعقب برضو اللي هي قالت لماذا. يعني وجهة نظري إن العلماء وصلوا إزاي بتحصل الزلازل والبراكين، لكن ما عرفوش لماذا تحدث الزلازل والبراكين. ويظل لماذا هو تحت سلطان الله وحده. صح. فلماذا